شفت كلشي كيهضر على هاد اللعاب هذا اللي شراتو الرجاء الاصدقاء. ومهم السيد من بوليفيا، ولكن انا قلبت لقيت عليه معلومات صادمه بالرجوله والله العظيم. المهم على اي، السيد ها هو كما كتشوفوا وقعت ليه الرجاء والسيد بودريقه. هذا المنشور راه نشر الصفحة ديال الرجاء، على اي المنشور مشهورة و42 الف شخص اللي دار ليه like. المهم السيد جا معاه التوني بالرجوله، ولكن فاش قلبت على المعلومات ديالو تصدمت. اغلب الناس كيعتقدوا لانهم ما كيعرفوا والو على السيد، ولكن اللي ما كيعرفش حتى الدولة اللي جا منها، هو جا من دولة بوليفيا. ما علينا، فيكتور الونسو. المهم سميتو راه طويله، ما فيهاش غير فيكتور، سميتو هي ابريجو اجيليرا ولا اغيليرا فيكتور الونسو. حنا نعقلوا عليها سيدي فيكتور الونسو. هاد فيكتور الونسو الاصدقاء، اغلب الناس للاسف فاش كيشوفوه هكا كيصحابوه باقي صغير، كيصحابوه عنده 23 عام. هذه اولا. ثانيا لانه هو مهاجم، فكلشي كيقول هاد خونا مادام جابتو الرجاء الا غيكون ماركا في شي موسم ديالو، ماركا مثلا شي عام ديال الكره، ماركا شي 20 بيس، ماركا شي 19 بيس، ماركا شي 15 بيس. كي فاش قلبت الدراري راه تصدمت حرفيا. شي بن جديدة ماركي اكثر منه، بن جديدة اللي كان معنا ولا بن جدية ولا سميتو ماركي اكثر منه. اجي نوريكم الدراري المعلومات اللي لقيت عليه في موقع موثوق، موقع خاص بهادشي ديال الانتقالات في العالم كامل. يلا الدراري اجي نوريكم. اولا نهضروا على المعلومات العادية للاعب. اللاعب ال position او ال position ديالو ولا الموقع، المركز اللي كيلعب فيه، فهو attaquant، مهاجم. مزيان. السن ديالو 26 عام. بزاف الناس كيسحب لهم عنده 23، لا، عنده 26 عام. واخا الوزن 69 كيلو، مزيانه الصراحه، لاعب 69 67 كيلو مزيان ما بيش. الطول متر 76، قصيور، ولكن ما في كره القدم ما بقيناش كنهضروا لاعب قصيور وما كيعرفش يلعب، لا، قصيور يقدر يدير لك العجب. هادشي ما كيهمناش، اللي كيهمنا الدراري هو المسيرة ديالو، الاهداف ديالو. غنشوفوا كما كتشوفوا، شوفوا معايا هنا انتم الاصدقاء، السيد شبعان بطاقات حمراء، مولف ياخذ الحمراء واخا انه مهاجم. ما علينا، كما كتشوفوا في 2019، الموسم ديال 2019، ها هو هذه اللي كتشوفها هنا، هذه شحال من ماتش لعب. 2019 لعب 6 الماتشات، ماركا بيت واحد. في 2020 لعب 27 ماتش، ماركا 7 البيوت، وراه مهاجم. في 2022 لعب 4 الماتشات وماركا بيت. في 2023 لعب 19 ماتش وماركا عاوتاني غير بيت. تخيل معايا، في 2023 العام اللي فات لعب 17 ماتش، 13 منهم رسميين، ماركا 5 البيوت فقط. تخيل معايا، حسب لي الاهداف ديالو من نهار بدا كيلعب الكره، يعني في الدوري في بوليفيا ولا شنو، في الدوري البوليفي. المهم ها هو ال total، من نهار بدا كيلعب الكره ماركا 15 بيت. تخيل معايا شحال من عام، من 2019 ل 2024، 5 سنين، هاد السيد ماركي 5 البيوت. الحمراء الدراري ها هو كما كتشوفوا، في 2024 العام اللي فات ولا هاد الدوري ديال هاد العام، يعني 2023 هاد العام هذا، كانت عنده حمراء. الموسم ديال 2022 كما كتشوفوا كانت عنده كنظن حمراء. الموسم الاول ديالو، المهم عنده جوج حمرات في ال total، عنده جوج حمرات، عنده ثلاثة الصفرات ولا اربعه الصفرات الاصدقاء، عنده بطاقة حمراء اربعة الصفرات. اللي جاني انا غريب في هادشي كامل هو الاهداف اللي ماركي. دابا السيد ماركي في 4 سنين ديال الكره ماركي شحال؟ ماركي 15 بيت في 4 سنين، مهاجم ماركي 15 بيت. دابا انا غير كنسول الدراري، واش في المغرب ما عندناش شي مهاجم احسن من هذا؟ شي مهاجم اللي يكون vraiment في 4 سنين ماركي اكثر من 15 بيت؟ ما كاينش في افريقيا مثلا، ما كاينش في البرازيل، ما كاينش في اوروبا، ما كاينش يعني في الدوري ديال الدرجة الثالثة في اوروبا غتلقى واحد باغي يلعب، باغي يحط رجلو، ماركي اكثر او لا؟ المهم خلوا لي الراي ديالكم الدراري في هذا المهاجم، في الارقام ديالو، في الاحصائيات اللي وريتكم دابا.